بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، فيه شفاء للناس، فيه شفاء للناس، فيه شفاء للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل وجهة هو موليها، فاستبقوا الخيرات، أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، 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 إن الله على كل شيء قدير، إن الله على كل شيء قدير. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. أجيبوا داعي الله، أجيبوا داعي الله، أجيبوا داعي الله. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض، وليس له من دونه أولياء، أولئك في ضلال مبين، أولئك في ضلال مبين. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون، وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون، وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون أجيبوا داعي الله أجيبوا داعي الله ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين أولئك في ضلال مبين أولئك في ضلال مبين بسم الله توكلنا على الله واستعنا بالله واستجرنا بالله واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلنا على الله واستعنا بالله واستجرنا بالله واستدفعنا الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر الله أكبر من كل ساحر من الجن من كل ساحرة من الجن من كل ساحر من الجن من كل ساحرة من الجن كل ساحر من الجن من كل ساحر من الجن كل ساحر من الجن كل ساحر كل ساحر من الجن كل ساحر من الجن كل ساحرة من الجن كل ساحر وساحر كل ساحر وساحر كل ساحر من الجن وساحر كل ساحر من الجن وساحر كل ساحر من الأبالسة وساحر من كل ساحر من الجن من كل ساحر من الجن من كل ساحر من الجن وساحر من كل ساحر من الجن عاشق للدماغ من كل ساحر من الجن يغوص في الدماغ كل ساحر من الجن عاشق للدماغ كل ساحر من الجن يتغذى على الدماغ كل ساحر من الجن يغوص في الدماغ كل ساحر من الجن غواص يغوص في الدماغ كل ساحر من الجن غواص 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 كل ساحرة من الجن غواص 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 بكل ساحر بسحر عظيم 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 بكل ساحر من الجن بكل ساحر من الجن من الأودية أتى به ساحر من الأنهار أتى به ساحر من البحار أتى به ساحر من البحار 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 أتى به ساحر من البحار من البحار من البحار من البحار وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع
الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط به ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين قل من يجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إنكم قوم تجهلون هو الذي يسيركم في البر والبحر هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار
وسخر لكم الأنهار. ربكم الذي يجزي لكم الفلك في البحر ربكم الذي يسجي لكم البحر ربكم الذي يسجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا وكان الإنسان كفورا وكان الإنسان كفورا وكان الإنسان كفورا. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا فضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا فضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. فإن
إن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله فأذنوا بحرب من الله ورسوله وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر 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 وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين قل من يجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجينا من هذه لنكونن من الشاكرين وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون إنكم قوم تجهلون هو الذي يسيركم في البر والبحر هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار
ربكم الذي يجزي لكم الفلك في البحر ربكم الذي يسجي لكم البحر ربكم الذي يسجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا وكان الإنسان كفورا ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا فضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه رب البحار والأودية والأنهار رب الكائنات فوقها وتحتها وفي قاعها وقعرها رب كل شيء يدب على الأرض ويسير ويمشي فيها رب كل طائر يطير في السماء والجو والأعالي والفضاء رب كل سمكة وحوت يغوص في قاع وقعر البحار أروني ماذا خلق الذين من دونه خالق كل شيء سبحانه ما أعظمه من إله ما أكرمه من إله خالق كل شيء سبحانه
ما أحبه وما ألطفه من إله الخالق البارئ المصور سبحانه ما أعظمه سبحانه ما أكرمه وإن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أينه الحق والله إنه الحق بالله إنه الحق والله إنه الحق وهذا هو الحق وليس بعد الحق إلا الضلال المبين إلا أنت العظيم الكريم لا إله إلا أنت رب العرش العظيم لا إله إلا أنت رب السماوات والأرضين لا إله إلا أنت عز جارك وجل ثناؤك وعظم مجدك ولا إله غيرك ولا إله غيرك ولا إله غيرك ولا رب سواك